مساء الخير أحبتي، جد سعيد على أنني نتلقى بكم في هذا المباشر. توحشتكم شوية بزاف من الأسبوع الماضي. ما تهضرنا، ما تشوفنا، ما درنا لايف، ما تفشينا مع بعضياتنا. سمحوا لي مي جيتي سوبر اوكوبي هاد السيمانه هادي من بزاف ديال الحوايج. مساء الخير عليكم، وكيف ما قلت لكم جد سعيد على انني نتلاقى لكم اليوم في هذا اللايف هذا اللي ما كانش في الحسبان. غادي ما حسيت براسي بانني خصنا نهضروا شويه، خصنا نتكلموا شويه، وخصنا نتقاسموا مجموعه ديال الاراء ومجموعه ديال الاسئله مع بعضياتنا. مامان ديس جومو مساء الخير، محمد مساء الخير، امينه مساء النور، رنين مساء الخير، لبنى نصري مساء الخير، حياة مساء الخير، ايمان فين كتسكن؟ في ايطاليا، كنسكن في ميلانو. مهدي حسني مساء الخير، كيكا هلو فروم دبي، سنايا مساء الخير من السويد، فاطمه الزهراء مساء الخير، نزهه من بوناسيرا، ايمان مساء الخير، صوفيا الهاشمي مساء الخير، ملك مساء الخير، اكرم سعاد بونسوار، لبنى مساء الخير. Bonsoir Doc, vous vous rappelez de moi? Omar Renakri, pas vraiment, rappelle-moi. هشام باربر اهلا وسهلا. الكوافير العظيم ديالي انت صافي مقشعر، دابا عاد عاوتاني غادي يوقف ان شاء الله من جديد، ونجي عندك عاوتاني باش نديروا لي كوب وداكشي ديال الابداع ديال هشام. توحشتك اخويا هشام بزاف. مهدي مساء النور، ايتوال دارجون مساء النور، سارة بالتشي مرحبا من تركيا اهلا وسهلا. هشام بربر كنموت عليك. سويشا بوناس نوتشيس، نيرمين شوب مساء الخير، مساء النور والسرور من سيتشيليا اهلا وسهلا. مينة انا توحشتكم. انوار مساء الخير، ادريس جيجيز بوناسيرا، اسماء سالو، انصاف الفاسي مساء الخير، ناديا زرهوني، ناديا دو غوتبرغ مساء الخير، نابس نابس بونسوار، حياة منصور مساء الخير، لمياء الوزداني مساء الخير، صراحة مساء الخير، كوثر فكري توحشناك، انا توحشتكم. كوثر بونسوار دو فرانس، كبيدة توحشناك اهلا. صفاء، حليمة مساء الورد، سميرة مساء الخير، أكرم سعاد أنا أفتخر بك، ولي الشرف أختي سعاد على أنك تفتخري بيا، شكرا جزيلا. بالشيماء بونسوار، أفيا بونسوار، سيمو سادير مساء الخير، سارة محمد مساء الورد، يونس بونسوار، صنهاجي عادل مساء الخير، سلام من بوردو، سونا أهلا. Salut Doc, parle-nous du fibrome s'il te plaît, avec plaisir. Ça pourrait être la première question اللي يمكننا نجاوبوا عليها اليوم. نيني نانو مساء الورد، منال ستور بونسوار، المدينة رجاء مرحبا بك، نهيلة اهلا وسهلا، خولة من مدينة تازا مرحبا، فاطمة مساء الخير، خلودي مساء الخير. الوغ غادي نبداو بلا بروميير كيسيون اللي هي لي فيبروم. ملي كنقولوا لي فيبروم هي اللي كنقولوا عليهم باللغة العامية ديالنا اولا بالمغربية كنقولوا بان عندي الكرة في الوالدة. هاد الكرات هادو في الوالده ممكن يكون عندهم الشكل ديالهم صغير، سا بوغي اتر، نحلو هادي ما كاين حتى شي اشكال، من الحجم ديال قد هكا حتى ممكن تكون في الحجم ديال قد هكا، حتى انها يمكن لها توصل حتى تنوصلوا على اننا تتولي عندنا كره ميدافيرو، كره داخل لو فيبروم. شنو هو لو فيبروم؟ خصني نعرف بان الرحم ديال المراه هو عضله، يا ان موسكل، سي سكون ابل لو ميومتر. هاد لو ميومتر اولا هاد لو موسكل هذا ممكن يديفلوبو عندنا واحد لي تومور اولا واحد الخلايا السرطانيه اللي يمكن تكون خبيثه كيف ما يمكن تكون غير خبيثه، سكون ابل لي تومور بينين اولا لي تومور كي سون مالين. ملي كيتجمعوا عندنا في هاد لو موسكل ديال لوتيروس اولا سكون ابل لو ميومتر، هاد الكتله هادي العضله اسونسيالمون ديال لو موسكل اولا الموسكل ديال لوتيروس كيمكن يعطينا هذا المشكل هذا ديال لو فيبروم، وبالتالي كيمكن يكون الحجم ديالو كيختلف كيف ما قلت لكم من قد هكا حتى المجموعه ديال الاشكال اللي كيمكن لها تكون كبيره. اللي كيقول الرحم كيعني العضو اسونسيالمون ديال التوالد. الرحم هو العضو الاساسي اللي كيوقع فيه التوالد، هو العضو الاساسي اللي كيوقع فيه الاخصاب ديال البويضه مع الحيوان المنوي، والبويضه المخصبه كتكون اولا كتبقى في وسط هاد بلوتو في وسط هذا الرحم هذا اللي كيكبر من بعد باش كتولي عندنا الكريشه عند المراه اللي هي حامله، ومن بعد منين كنوصلوا ل 9 شهور كيهبط من هذا الرحم.
لذلك منين كيكون عندي مشكل ديال لو فيبروم واللي ما كنداويهش ممكن ياثر لي على هاد العضله هذه اللي هي الرحم، وبالتالي كيمكن ياثر لي على الصحه الانجابيه ديالي، وكيمكن يكون عندي مجموعه ديال لي كومبليكاسيون او مجموعه ديال المضاعفات او المضررات اللي كتخليني على انني ما كنولدش، خاصه ملي كنحيدوا ليا الرحم. الكره في الرحم ماشي هي الكيس، الكيس كيجيني في لوفير، الكره ديال الرحم هي اللي كنهضروا عليها وكنقولوا الفيبروم. في غالبيه الاحيان الكره ديال الرحم ما كتكونش باينه بزاف، يعني سيمبتوماتيكمون اولا العلامات ديالها ما كتكونش باينه، الا ما بعض المرات ومنين كنوصلوا ان هاد لو فيبروم هذا اولا هاد الكره اللي كتكون عندي في الرحم كتولي كتكبر، كيمكن يكون عندي مجموعه ديال النزيف اولا مجموعه ديال الدم اللي كيهبط لي من غير العاده الشهريه ديالي وكيدوز لي بطريقه اللي هي غير منتظمه. فين ما تشوفوا بان الدوره الشهريه ديالكم غير منتظمه، فين ما تشوفوا بان عندكم الام في الجهه ديال اسونسيالمون الرحم ديالكم، اولا تحسوا براسكم بان كتجيكم الدوره الشهريه بواحد الطريقه اللي هي طويله بزاف، ماشي بالضروري الم اولا غير الم، غير ما كتجي طويله بزاف، كتجي اكثر من العاده ديالها، فكروا على انكم ديروا اسونسيالمون سكون ابيل اون ايكوغرافي اولا واحد التلفازه ديال هذا الرحم باش كنعرف واش يمكن لي واش عندي مشكل ديال الفيبروم اولا ما عنديش المشكل ديال الفيبروم. الدواء ديال الفيبروم ممكن يكون عن طريق انني كنخليه خاطرو حتى تيمشي الا كان الحجم اللي هو صغير وما كانش عندي العدد اللي هو كبير، اولا ممكن كتكون عندي كنحيد هذا الفيبروم هذا، وفي الحالات القصوى كندير سكون ابل اون هيستيريكتومي توتال، يعني كنحيد لوتيروس كامل، والا كان مقيوصل ليا لي ترومب اولا المبيضين كنتسمى كندير ليستيريكتومي توتال مع لي زانيكس اوسي، يعني كنحيد الرحم وكنحيد المبيض. غير خصنا نعرفوا واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف، منين كنحيد الرحم ما كيمكنليش نولد، لان الرحم هو المنطقه الاساسيه اللي كتوقع فيها التوالد والتكوين ديال الجنين ديالي في الصحه الانجابيه ديال المراه. كنتمنى على ان تكون المعلومه وصلت، وكنتمنى على انكم ديروا جوج ديال الحوايج اساسيين بالنسبه للعيالات اللي كيتابعوني. منين تشوفوا الدوره الشهريه ديالكم غير منتظمه اولا الدم كيخرج منكم بطريقه اللي هي بزاف من غير داك الوقت المحدد ديال هذه الدوره الشهريه، فكروا على انكم ديروا اون ايكوغرافي باسكو كيمكن لها تبين ليا واش عندي دي فيبروم اولا ما عنديش دي فيبروم. الحاجه الثانيه ماشي بالضروره عندي فيبروم يعني على انني خصني انني نفتح، لا، ممكن الفيبروم كنخليه كنداويه عن طريق التجاهل اولا عن طريق هرمونات الى ان كيمشي لراسو. انما منين كيكون عندي الفيبروم اللي هو تري بلونجون اولا العدد اللي هو كبير ديال هاد الفيبرومات اولا كيكون عنده تاثير مباشر على الصحه ديالي، هنا مع الطبيب المختص كيمكن لي نقول بانني كيمكن لي نحيدو عن طريق عمليه جراحيه. ماشي بالضروره حيدت لي فيبروم كيعني على انني كنكون امراه اللي ما كتصدقش ما كتجيبش الوليدات. فوقاش ما كنجيبش الوليدات هي منين كنحيد الرحم بطريقه اللي هي ديفينيتيف اولا سكون ابل اون هيستيريكتومي توتال، يعني كنحيد الرحم بطريقه اللي هي كامله. مازال كيسولوني على الزرع ديال الشعر. الا بغيتو الزرع ديال الشعر عندكم النيميرو ديال الواتساب ديالي اللي هو 0039 366 999 40 55 وتصيفطوا لي التصاور ديال الشعر ديالكم باش يمكن لي ننصحكم فين يمكن لكم على انكم ديروا هاد الزراعه. السلام دوك، واش ما بقيتيش كدير لايف مع تسعود؟ سا ديبون، ما بقاش عندي وقت اللي هو محدد ديال لايف، سورتو كو دابا حنا في فتره ديال العطله، دونك ما عنديش واحد الوقت محدد بالنسبه لللايف ديالنا. Alors, bonsoir docteur, j'ai un stérilet et depuis la pause, je n'ai plus de règles. Est-ce que c'est dangereux? Ce n'est pas dangereux, mais stérilet هو اللولب. خصني نعرف بانني ملي كندير اللولب ماشي كنسى راسي، خصني كذلك نكونترولي الصحه ديالي اي سورتو نكونترولي هاد اللولب هذا واش في بلاصتو اولا ماشي في بلاصتو، واش الطريقه ديالو اللي محطوطه هاد الطريقه اللي هي مزيانه اولا ما مزياناش. ماشي غير كندير اللولب وكنسى. اللولب هو واحد الوسيله اللي هي ناجعه لتنظيم الاسره، وواحد الوسيله كذلك اللي كيمكن لها على انني تيفيتي اولا ما تخليني ادويه اللي هي الادويه ديال اللي كتمنع الحمل. اللولب هي طريقه ناجعه وطريقه متيله او مثلى كيمكن لي
كنستعملها منين كيمكن لي نكون واحد الانسان اللي هو بصحه جيده وعندي لي زانديكاسيون انني ندير اللولب. غير منين ندير اللولب ما ننساش راسي. منين ندير اللولب ما نقولش مع راسي بانني راه عندي السلك ديال اللولب لداخل، ما يمكنليش ندير نفعل، ما يمكنليش ندير نترك اكسيتيرا اكسيتيرا. هذه مساله اللي هي غلطه. منين يكون عندك اللولب خصك ضروري من ان كونترول. ريتا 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 ti ho detto no, non si fa. Brava amore. دير عفاك دوك صمات شي موضوع على القلم بغينا نزيدو فيه. ما فهمتش سؤالك. او perso due bambini del terzo mese cosa devo fare? Allora la prima volta اختي زازا هي première des choses انني ندير اون ايكوغرافي. مساله مهمه بزاف. سي اي بيرسي اي بامبيني خصك تعرفي بان ممكن يكون عندي مشكل ديال السكر اللي ما اكتشفتوش اثناء المرحله ديال الحمل، او لا ممكن يكون عندي مشكل ديال لا طونسيون ارتيريال اللي كتكون طالعه عندي نوطامون كتعطيني المشكل اللي كنسميوه اثناء مرحله الحمل ليكلومبسي او لا بري ايكلومبسي اللي كتخليني على انني نفقد الجنين ديالي. هادو مسائل اللي هي مهمه بزاف خصكم تكونطروليوها في فتره الحمل، خاصه مرض السكري. تقيسوا الضغط ديالكم اولا سكون ابل لا طونسيون ارتيريال، وتقلبوا اوسي على لي زانفيكسيون على الالتهابات نوطامون لا توكسوبلاسموز نوطامون لا روبيول ومجموعه ديال الانتهازات الاخرى مثلا الفياج او ليباتيت. هذه مساله اللي هي مهمه بزاف اللي كتخليكم على انكم دوزوا فتره ديال الحمل اللي هي فتره صحيه. شلاقمي كي دايرين؟ شلاقمي السر ديالهم هو مون بوتي بوم que j'adore. C'est un baume spécial اللي كيعطي ان افي ديال لاسيد هيالورونيك، وهاد لو بوم هذا كيمشي اوتوماتيكمون افيك ان سيروم. هي لا غام اللي قلت لكم عليها ديال لا غام ديال دوكسامات ديال بوتوكس او لا افي فيلر مع لو سيروم. Je suis très heureux d'avoir ça parce que je viens de le recevoir aujourd'hui. دوك سماد انا عندي 26 سنه، هذه شهر ما جاتني الدوره الشهريه. الا كانت عندك شهر ما جاتكش الدوره الشهريه ما كيعنيش على انك انسانه اللي هي صافي غادي تجيها لا مينوبوز. ممكن تكون اون بري مينوبوز. علاش لا بري مينوبوز؟ هي ما قبل السن ديال الطمث، لحقاش ما كيعجبنيش نسميها السن ديال الياس. ما كتسماش الياس المراه ملي كيجيها من كتسالى العاده الشهريه ديالها عاد تبدا في الحياه، كيتسمى ما قبل سن الطمث. ممكن تجيني الدوره الشهريه تمشي عليا شهر، تجلس عاوتاني واحد شهرين ولا 3 شهور عاوتاني تمشي. دو توت فاسون ما تخافيش في هاد لو كا دو فيغور. اونكور اون فوا غادي نكونسلتي ضروري الطبيب الاختصاصي ديالي اللي كيقلبني، لحقاش التقليبه مهمه بزاف بزاف. والحاجه الثانيه كذلك اللي هي اساسيه ومهمه كذلك هي اون ايكوغرافي باش كنعرف راسي شنو كاين. وهنا في هذه الحاله هذه كيمكن لنا نقلبوا حتى على مجموعه ديال الهرمونات اللي هي الهرمونات الانثويه او الهرمونات الجنسيه الانثويه باش كنعرفوا واش عندنا طالعين بزاف او نازلين بزاف، باش ما كيمكنليش نكونفوزي مع مجموعه ديال الاورام اللي كتبان في هذه المرحله هذه، نوطامون الورم ديال الثدي او الورم ديال عنق الرحم. واش الغسيل بالصابون الحجره عنده تاثير ولا لا؟ الغسيل بزاف والغسيل قليل ضروري كيكون تاثير. الغسيل بالقاعده في الصباح وفي العشيه ما كيكونش عندنا تاثير على الصحه ديالنا. والصابون الحجره كنقولها وكنزيدها وكنعاودها وكنزيدها ونقول نعاودها، ما كاينش محسن منه لانه صابون طبيعي وكيحافظ على البي اش ديال الذات ديالكم. الا في حاله الا كانت عندكم التهاب او كان عندكم مشكل، هنا ما كنستعملش الصابون الحجره، كنستعمل الصابون اللي هو مختص اللي كيخرجوا لي الطبيب واللي كناخذو من لا فارماسي. اما الا ما كان عندي شي مشكل والجلده ديالي نقيه والجلده ديالي ما فيها حتى شي مرض، ما كنستعمل حتى شي صابون من غير الصابون ديال الحجره. eccola la Rita. Ciao a tutti. ciao ريتا كتسلم عليكم. ciao ريتا. دكتور علاش من مورا الولاده كيتخربقوا علينا الهرمونات؟
الوغ اون شوز اسونسيال من مورا الولاده كيوقع لنا واحد المشكل اللي هو مهم، مشكل كتوقع لنا واحد الحاله اللي هي سائده. هاد الحاله السائده شنو هي؟ كنولد الرحم ديالي كيكون عاد فقد المجموعه ديال الهرمونات ديالو، وفقد كذلك جنين اللي كنعيش فيه المده ديال 9 شهور. وكنعرفوا وكنزيد نقول لكم بان العضله ديال ديال الرحم هي واحد العضله اللي هي عندها واحد الكونتاكت اسونسيال مع الدماغ اللي كيخليك على انهم يستيمولي واحد الافرازات اللي هي افرازات هرمونيه. ملي كتكوني حامله، هاد الافرازات الهرمونيه كتكون مختلفه على الحاله اللي كتكوني فيها بطريقه اللي هي طبيعيه. بالتالي منين كتولدي وكتسالى وما كيبقاش الجنين عايش في الاحشاء ديالك بالضروري وبالطبيعه لان الهرمونات تيتخربقوا. غير منين كيتخربقوا هاد الهرمونات هادو ما خصهمش يبقاو مخربقين لمده عام او لمده ديال 4 شهور او 5 شهور. عندي المده الاولى الثانيه من تشوفي في الدوره الشهريه ديالك الثانيه ان مازال عندك مشكل اللي هو باين، هنا خصني ضروري من الفحص الطبي. اما في الشهر الاول ما كنكونش ضروري هذا الفحص الطبي هذا، لحقاش عادي على انني يكون عندي تخربيق ديال الهرمونات لان الرحم ديالي او العضله ديال الرحم فقدات جنين او لا وقعت لنا هذه الولاده. عفاك دكتور انا ما كان قد عافاك دكتور، بغيت السؤال ديالي ما تجاهلوش. شنو هو السؤال ديالك ما بغيتيش نتجاهل؟ دكتور احسن طريقه الولاده بالنسبه لك واش الولاده قيصريه او الولاده طبيعيه؟ ما كايناش احسن طريقه، كاين سكون ابل الولاده اللي صحيه والولاده اللي هي كتكون قاسيه. الولاده الصحيه هي الولاده اللي كتكون كتحترم الجسم ديالك اولا كتحترم الحوض ديالك وكتحترم كيفاش هاد الجنين ديالك موجود داخل الاحشاء. ملي كيكون هاد الجنين موجود بواحد الطريقه مثلا جالس على ديالو اولا دافع مثلا وواحد الحوض اللي هو ضيق الى غير ذلك، كتكون عندي القيصريه ضروريه منها، لحقاش ما كتبقاش موضه، كتولي واجب طبي على انك تولدي بطريقه قيصريه. اما لما كان عندي حتى شي اشكال في الولاده ديالي وما كان الوليد ديالي في البوزيسيون ديالو او لا بوزيسيون ديال الولاده هي واحد لا بوزيسيون اللي هي طبيعيه وواحد لا بوزيسيون اللي هي عاديه، ما عنديش فيه حتى شي سوفرونس. الحوض ديالي هو واحد الحوض اللي هو الفكاك ماشي محاكين، الفكاك اللي هما عاديين، غنولد بطريقه اللي هي طبيعيه. غير حنا دابا ولينا في الموضه خصني نولد بالقيصريه، ما نتعذبش وما نديرش وما نفعلش وما نتركش. غير خصك تعرفي ملي كتولدي الولاده القيصريه كيتسمى ولا عندك سكون ابل ان يوتيروس سيكاتريسيال اولا واحد الرحم اللي هو رحم اهل على انه يطور مجموعه ديال الامراض اولا نزيف. ومن مورا جوج الولادات بالقيصريه الثالثه كيكون خطر لا بالنسبه لك ولا بالنسبه للجنين. Mon mari veut plus faire l'amour avec moi, il a dit qu'il a des envies, il n'a plus envie. الا كان راجلي ما بغاش يدير معايا لو سكس اولا ما بغاش يدير معايا لامور وما بقاش عنده لونفي، هنا كيكون واحد الحاله اللي هي حاله ديال نفور اولا حاله ديال اندثار. الا كان حاله نفور اولا كان راجلك ما بقاش باغي يدير معاك لو سكس، ما كيعنيش على انك خايبه اولا كيعني على انك انسانه خانزه اولا انسانه اللي هي ماشي هي هذيك بالضروره اولا كيعني بان راجلي كيخوني مع وحده اخرى بالضروره، لا كيعني بتطلع على ان راجلي عنده مشكل. خصكم تعرفوا بان الاغلبيه ديال الرجال ملي كيكون عندهم مشكل تناسلي، اما مشكل قذف سريع اولا مشكل ديال التلال الجنسي اولا مشكل انه خانكم مشى جاب شي مشكل اولا جاب شي مرض اولا دار شي حاجه اولا مشكل لحقاش بدا تيتقارن في القضيب ديالو ما بقاش يفعل ويترك، ما يمكنش يجي عندك ويقول لك راه عندي مشكل جنسي. قليل او قلائل الرجال اللي كيجيو كيقول لكم بان راه عندي واحد المشكل اللي هو جنسي واجي نحلوه، لان الحمد لله اي مشاكل عندها حل سريعه او طريقه اللي هي متحضره. عرفي بان ماشي ديما تقولي بان راجلي كيخوني اولا انا خايبه، لحقاش راجلي ما بقاش عنده مشكل اللي كيخليه على انه ما يكونش عنده القوه بانني ما بقيتش باغي ندير معاك علاقه جنسيه اولا ما بقاتش عندي لونفي معاك انني ندير واحد العلاقه اللي هي جنسيه. ما نمشيش نقول له علاش وتتفعل وتترك وديرو ايتترا، غنسول سؤال غنقول واش كاين شي حاجه ما نحلوا مع بعضياتنا، ربا مع جنابو. وحاجه مهمه ومؤكده منين يقول لك راجلك بان ما عندوش
ما بقاتش لونفي ديالك انك دير علاقه جنسيه، ما فيها عيب على انك تمارسي العاده السريه قدامه. علاش؟ لان منين كتمارسي العاده السريه قدام راجلك كيكون واحد لا ستيمولاسيون بالنسبه ليه اللي هي مهمه بزاف، فبالتالي حتى الا كان عنده شي مشكل، وكنعرفوا بان الراجل كيفكر بواحد الطريقه اللي هي اون امبولسيف او بواحد الطريقه اللي هي عنفوانيه فيما يخص الجنس، ممكن هنا على انه يقوم معك بعلاقه جنسيه. ما تحشميش وما يكونش بالنسبه لك عيب على انك تمارسي حياتك الجنسيه طبيعيه ولو بعاده سريه قدام الزوج ديالك الا قال لك بانه ما عندوش اون انفي سيكسوال بالنسبه لك. ما تقوليش ديما بانه راجلي كيخونني، او لا كنقول بان هذا الراجل هذا تيفكر بانني خايبه او لا ما خايبيتش. هذه المساله كتخليك على انك تدخلي في حلقات مفرغه اللي ممكن تفقدي فيها الثقه والقيمه ديال نفسك. ونصيحه اساسيه، ما تحشميش تقومي بالعاده السريه قدام راجلك الا كان هذا الراجل هذا ما باغيش يمارس معك علاقه جنسيه. لذلك عيشي علاقتك انت الجنسيه مع نفسك بطلاقه، وعيشي حريتك الجنسيه في حدود الحلال وفي حدود المعقول مع نفسك، رغم انك متزوجه بواحد الانسان اللي هو بتاتر عنده مشكل وما عندوش القدر على انه يجي يهضر لك عليه. اخت تقولي خص بزاف ديال الشجاعه. الشجاعه كنفهمها ملي كتكونوا كتبغيو تعايروا شي واحد، والشجاعه كنفهم كتجي كديروها بانكم كتبغيو تفلوا على شي واحد وتكذبوا على شي واحد، والحاجه اللي هي اساسيه بالنسبه لحياتكم ما كتلقاوش فيها شجاعه. هذا راه تضاد واحد التناقض نفسي اللي هو كبير. وحده كتقول لي ولكن العاده السريه اللي هي حرام. فين سمعتي هذه العاده السريه بانها حرام؟ اين الشرع واين مفتي اللي قالك بان العاده السريه حرام؟ ما تبقاوش تاخذوا الطبل من التنقيره وتسمعوا الطرن هو اللي كتاخذوه في الطبل. اللي قالك بان العاده السريه حرام يخرج لك دليل بان هذه العاده السريه اللي هي حرام، وبقات غير العاده السريه اللي هي حرام. كلشي كديروا تبارك الله عليكم حلال، بقات لكم غير العاده السريه بوحده اللي كتبان لكم فيها حرام. برك ما تكذبوا على راسكم وتنتقدوا مع راسكم في بزاف د الحوايج. وكنعرف بان الاغلبيه اللي كيقول بان هذه حرام لا ما ديرش وما تعملش وما تركش هو اللي كيدير اكبر الدلائل واكبر المسائل اللي هي مسخوطه، لان هذه المساله كتعصب في حد ذاتها. كفانا من العيش داخل تناقض، اللي تناقض كتجيبوها في راسكم وكتجيبوها في الوسط ديالكم. حرام ندير العاده السريه ولاني ما حرامش نكذب، ما حرامش ننمم، ما حرامش نفعل، ما حرامش نسرق، ما حرامش نضرب خويا من مورا ظهرو ونفعل ونترك وندير بوكو تشوز. ما كاينش شي حاجه اللي هي حرام في شي حاجه اللي هي محلله عليك وانت ما كتاديش بها نفسك كيف ما كتاديش بها واحد اخر. ماشي انا جيت قلت لك على انك تمشي تدخلي على راجلك واحد اخر، هذه حرام. اما انني ندير العاده السريه لا بيني وما بين راسي لا ما بيني وما بين راجلي ما عندها حتى شي علاقه بالحرام. كيف ما الراجل حتى هو كيدير العاده السريه بيك او لا بلا بيك ملي كيكون تيشوف البورنو او لا كيكون تيشوف شي حاجه اخرى، علاش انت ما ديريش العاده السريه؟ من حقك على انك ديري البليزير ديالك، لحقاش انت مرا ويا ما عطيتيش لراسك قيمه كامراه ولا ما عطيتيش لراسك القيمه كانسانه اللي عندها البليزير سيكسوال، غتبقاي ديما عايشه تحت الصباط وتحت المهانه وتحت التناقض وتحت البسودو ديال الحرام فين انت عايشه. لذلك خرجوا من التناقض الا بغيتوا تعيشوا حياه اللي هي سليمه. اما الا بغيتوا تعيشوا في حياه اللي هي حياه نفاق في نفاق دائما وانت غاده في هذه الحياه هذه ديال النفاق، خليك في الحرام المزيف والحرام الغير الحرام. الوغ الهالات السوداء تحت العين، هالات سوداء تحت العين ايفيتيو على انكم تانجكتيو لاسيد هيالورونيك، لحقاش ولاو بزاف اللي كيديروا لانجيكسيون ديال لاسيد هيالورونيك هنا غلط. استعملوا مواد طبيعيه. باغ اكزومبل ان سيروم غادي نهزو جديد et ça c'est un sérum qui est spécial ديال الهالات السوداء، وكنحطو de telle sorte على انني كنخليه pendant un petit moment. ومنين كنخليه un petit moment je masse، ومنين كنكون كنماصي عمري ما نديرها، ديما je tamponne de telle sorte على ان le sérum كيدخل وجهي ما نقيش. mais il faut toujours tamponner. jamais d'acide hyaluronique تحت عينيكم. الله يجازيكم بخير. وما نخصص حتى شي حاجه، لان الا ما خديتيش سيروم او ما استعملتيش سيروم بارابور ا سا
ما كيهمنيش، غير كوني متاكده كل التاكد على انك منين كديري اسيد هيالورونيك هنا كيتنفخك هاد البلاصه هادي، وكتولي واحد الانسانه اللي هي ديبوندونط لاسيد هيالورونيك اللي خصك اشاك فوا على انك تقومي به. دوك سمعت شنو رايك في لو فاكسان؟ ايفيتيو لي على انني تسولوني هذا السؤال هذا لانه سؤال كبير وفيه نقاش كبير. جوست بور فو دير كو انني مازال ما درتش لو فاكسان، وهذه المره العاشره وانا كنراتي لو رونديفو. مون رونديفو اللي غادي يكون ان شاء الله نهار 20 في اوت. يدير الله الخير. شنو موضوع اليوم؟ جيت معطله لبنى، ما كاين حتى شي موضوع، ما بقاش كيجيونا المواضيع، اي سؤال كيتطرح كيمكن لي نجاوب عليه. واش يمكن لك تقوم بكونسلطاسيون؟ اكيد اختي، كندير لي كونسلطاسيون بريفي، ولا كونسلطاسيون بريفي نفس النيميرو ديال واتساب اللي هي 0039 366 9 40 55. هو نفس الرقم ديال لا كوموند également ديال لي برودوي، و pour demander des consultations qui sont des consultations privées. les consultations privées كتكون مع بعضياتنا انا وياكم، المده ديالها ساعه والثمن ديالها على حسب شحال كنديروا في لا كونسلطاسيون، واش كنديروا نص ساعه اولا كنديروا ساعه. بغيتي فوالا انا قربت من مورا مني درت السيروم لتحت عيني. ها فمي افيك لو بوم، بغيتو غير تبرقو هنا سون فيلتر سون ريان. دكتور انا كل ليله كنخشي هذاك في هذيك. سناء سنة 72 راه ما بقاتش بانك زعما دابا راه كتعايري وكتباني بانك واعره، كتخشي كل ليله خيزو في مسائل. شنو زعما كتحسي براسك يما؟ معنا عائلات، معنا وليدات، وسورتو وليدات صغار، ومعنا عيالات كبار ووليدات كبار. شنو هي قيمه كاميرا ملي كتقولي هاد الهضره هادي؟ فين هي قيمه كاميرا؟ قيمتك عباد الله كاميرا فين مشات؟ وليني ما عندكش، لحقاش كون كانت عندك القيمه ما يمكنلكش تهضري بهذه الطريقه هذه قدام الناس. لحقاش انا بالنسبه ليا ما عنديش مشكل، لحقاش ما عنديش علاش نحشم، عندي شطماط بحال وليني قدام ناس ما احترمتيهمش، وقله الاحترام لان فقد الشيء لا يعطيه. شنو رايك في الزوج اللي كيجمع الزوجه ديالو بزز منها؟ غلط كبير اختي على انك ديري علاقه جنسيه بزز عليك، لانه يسمى اغتصاب. غنقول لك حماره، ما بزاف عليك حماره. غنقول لك كلبه، الكلاب عزازين علينا، يسون اوفياء. غادي نديرو لك بلوك بحال القرود واشباه الحيوانات المنويه، كلبه الاخرى. ملي كينعس معاك الراجل بالعنف كيعني اغتصاب. وكاين فرق ما بين راجلي كيبغي ينعس بزاف و فو كونت سورمون ضروري فو كونت، حقاش راه قلت لكم تيكونوا مصيفطين، كاينين شي طوبات وشي فيران كيصيفطوا سمهم وخنزهم. انا نرجعوا لموضوعنا. الا كان راجل كيبغي يدير معاك علاقه جنسيه وخا كل نهار، وللذكر ما كاينش، عفاك شنو هو الريتم ديال العلاقه الجنسيه اللي يمكن لي ندير مع راجلي مثلا سوسي سولا ايتترا؟ ما كاينش ريتم، لحقاش ما خدامينش بالليل ولا خدامين بالنهار وعندكم جو نو سي با كوا بلانين. العلاقه الجنسيه كتقوم ملي كيكون الشهوه ما بين اثنين. حيدوا الفكره بانني درت علاقه جنسيه كل يوم مع راجلي ويفعل ويترك صافي غادي نوسع، ما غيبقاش، غادي يكرهني، غادي ندير. طونك انكم عايشين حياتكم الزوجيه بطريقه اللي هي متناسقه وطريقه اللي هي منتظمه
مع بعضياتكم كيعني على انكم ممكن تقوموا بالعلاقه الجنسيه كيف ما بغيتوا. عرفوا بان الجهاز التناسلي كيدخل في المهبل، ما كيدخلش في الرحم، ما كيدخلش في الوالده. المهبل عندنا الماكسيموم ديال الطول ديالو 12 سنتيمتر. دونك واخا راجلك غادي يكون عنده ناقوس بحال هذا، راه ما غاديش يفوت 10 12 سنتيمتر لداخل. لذلك كنقولها وكنعاودها. الوغ لا ما نديوش وقتنا مع الاوباش، الله يرحمك عليها الحسن الثاني. لذلك ممكن تقومي بالعلاقه الجنسيه ديالك كيف ما بغيتي مع هاد الزوج ديالك. اي سا سي اون شوز امبورطونط. ايفيتي والله يخليكم، باسكو كنسمع بزاف ديال الاسئله ديال الناس اللي كيقولوا بان شحال يمكن لي ندير علاقه جنسيه مع الزوج ديالي، واش كذا وكذا. ديري العلاقه الجنسيه مع الزوج ديالك ودير العلاقه الجنسيه مع المراه ديالك شحال ما بغيتي، لان ما كاينش تتوسع اولا كدار وكتفعل وكترك. لا بروف على ان المراه كتولد وكتولي دير علاقه جنسيه. فوقاش كيوقع لنا مشكل المراه هي ملي كتكون هاد المراه هادي كتخشي خيزو اولا كتخشي الخيار، اولا نهار مع واحد ونهار مع الاخر. اي دون سو كا دو فيغور هاد المراه هادي كتمرج، ومنين كتمرج هاد المراه هادي كيعني على انها واحد المراه اللي هي ما كيبقاش عندها ان كاليبر واحد اللي كتدخل في وسط العلاقه في وسط الجهاز التناسلي ديالها، وبالتالي ما كتبقاش مراه اللي هي عاديه. اما الا كان عندي نفس الراجل نفس الجهاز التناسلي اللي كنقوم به دائما في علاقتي الجنسيه مع الزوج ديالي، هذا ما كايني حتى شي حاجه غادي توقع لي. الحاجه الثانيه، ملي كتكوني مع الراجل ديالك اولا هذا الراجل هذا كيبغي يمارس معك بزاف العلاقه الجنسيه، ما خصنيش على انني نبلوكيه كيف ما نبلوكي مولات خيزو. خلي مولات خيزو تستافد مسكينه، راه اميه، خليها تستافد في سبيل الله. ما خصوش يتبلوكا، غير انما كاينين طرق اساسيه. هاد الطرق الاساسيه كتخليك على انك تكوني واحد الانسانه اللي هي كتكون واحد الانسانه اللي هي انا اللي كنكونترولي العلاقه الجنسيه. لحقاش الا كان عندك راجل كيكون متطلب كثير العلاقه الجنسيه اولا الجنس بطريقه اللي هي كبيره بزاف، خصك تبيني في وسط العلاقه الجنسيه بانك واحد الانسان اللي كيمكن تميتريزي اولا تكونترولي هاد العلاقه الجنسيه اثناء القيام بها. فبالتالي بالنسبه للنساء اللي كيحسوا براسهم بان رجالهم كيطلبوهم بزاف انه يمارسوا، حاولوا في وسط الممارسه الجنسيه انكم تقوموا بعلاقات اولا بمجموعه ديال الحركات اللي كتبين بانك انت اللي قابطه لا ميتريز اولا انت اللي كتكونترولي هاد العلاقه الجنسيه ديال راجلك. سؤال جد مهم وغادي نعاود نرجع له ونطرحو في دي زوكازيون اخرى، لحقاش كيجيني بزاف ديال الناس اللي كيسالوني هذا السؤال هذا. دكتور شنو هو الحل ديال القذف السريع؟ سا ديبون. الا كان عندي هذا القذف السريع ناتج على ديبرسيون او لا انكسيتي، خصني نداوي لونكسيتي او لا ديبرسيون باش نكونوا واقعيين ونكونوا واضحين. الا كان هذا القذف السريع ما ناتجليش على اون ديبرسيون اكتئاب او لا ناتج لي اسينسيالمون على واحد لونكسيتي، دون سو كا دو فيغور كنشوف راسي واش عندي مشكل اللي هو عضوي. المشكل العضوي اللي كيعطيني القذف السريع في غالبيه الاحيان هو مشكل ديال السكر اولا مشكل ديال الملحه اولا مشكل ديال افرازات كثيره ديال الصوديوم والبوتاسيوم في الذات ديالي اولا مشكل اللي هو اناتومي، يعني عنده علاقه بالتيو اولا بلوغتير ديال هاد الجهاز التناسلي ديالي. منين ما كيكون عندي حتى هذا المشكل هذا جو بو يوتيليزي دي برودوي. ما كنصحكمش بلي برودوي اللي هما كيبنجوا، لحقاش منين كتبنجوا هادو هما اللي كتلقاو في لي فارماسي كتخليك على انك تكون واحد الانسان اللي ما كيمارسش اي بليزير في وسط هاد العلاقه الجنسيه. جي اون غام دو برودوي نوتامون سا اللي كتخليك على انك تقوم بعلاقه جنسيه عادي. القذف
ما كيبقاش سريع وكيخليك على انك تعيش حياه جنسيه اللي هي حياه اللي هي عاديه. المده ديال العلاج هو واحد المده ديال شهرين، وكتبدا تبان النتيجه ديال القذف السريع انطلاقا من الاستعمال ديال السيمانه الاولى بالنسبه للناس كي سون انتريسي. Bon, je vous laisse. غادي نقول لكم بالنسبه للناس كي سون انتريسي باغ الزرع ديال الشعر، لا فيريتي جو سوي تري ساتيسفي كيف ما كتشوفوا، الحمد لله والشكر لله. او الاسنان او لي ليبوزيسيون، او لا بالنسبه لمشكل اخر اللي هو مشكل تجميلي، عندكم النيميرو ديال الواتساب ديالي 0039 366 9 40 55. صيفطوا لي التصاور باش يمكن لي نقول لكم شنو كاين. اليوم تزاد لنا في لا فامي ديالنا البوم واللي كنديروه اسونسيالمون مع ان سيروم في لو تريتمون ديالو. Et n'oubliez pas, un joli teint, un bon bronzage. Nous avons maintenant un produit d'Oxamad pour le bronzage, les kimchi avec une crème protectrice. La crème protectrice est à base de figues de Barbarie. Quand vous voulez, عندكم رقم ديالي ديال واتساب 0039 366 9 40 55. ليلتكم سعيدة وسلامنا لصحاب خيزو. حكوه ما قلت والو.